السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم ما غادي ندير معكم درس جديد، ما غادي نطرز معكم، ما غادي نوريكم عقيق، ما غنوريكم حتى حاجة. اليوم جبت لكم واحد الفكرة زوينة كنتمنى تعجبكم، الا وهي مضمه ديال الرنده، حزام ديال الرنده. فكرة جديدة وتنظن اول مرة على اليوتيوب. كلها بالرنده. كتجي زوينة، كتجي شي حاجة انيقه. ما كنظنش سبقات في اليوتيوب. يعني هي راه مصاوبه غير في الدار، ماشي عند مول المضم. يمكن لك تخدميها بيدك او تدفعيها وتعطيها لمول المضم، هو اللي يركب لك ليها الكارطون من التحت. هادي انا مصاوبه غير في الدار، غير خدمة ديال الدار. يمكن لك تصاوبيها بوحدك. كنتمنى تكون فكرة زوينة، عمري شفتها في اليوتيوب. قلت نوريها لكم. اللي كتعرف الرنده تقدر تخدمها بيديها، واللي ما كتعرفش يمكن ليها تدفعها، رغم انها غتقام شوية غالية حيت طويلة وعريضه. هانتوما كما كتشوفوا يمكن لك تدفعيها عرض من هوك او قل من هكا، الشكل اللي بغيتي. يمكن لك تسوقيها، يمكن لك ديري فيها الدويدات، يمكن لك تعمريها بالاحجار، يمكن لك تدخلي فيها اي حاجة بغيتي. موديل زوين، ديرها على حسب اللبسه ديالك. هذه مدخله انا فيها القهوي وهذا بحال الكرونه، ما هو كرونه ما هو. يمكن لك تلبسيها مع قفيطين في القهوي او قفيطين في هذا اللون، تجي انيقه. كنتمنى تجربوها، اكيد غتعجبكم. يمكن لكم تزيدوا تبدعوا فيها. انا وريتكم غير الفكرة، بما انها فكرة جديدة يمكن لكم تبدعوا فيها كما بغيتوا. يمكن لكم تزوقوها بالكوزه، يمكن لكم ديروها باي زواقه بغيتو، اي طرز بغيتو. تدخلوا فيها الرباطي، تدخلوا فيها les strass، يمكن لكم ديروا les strass، يمكن لكم تدوزوا les strass عليها من هنا من الجناب، تجي زوينة وتجي تتلمع، حاجة انيقه. انا بعدا عجبتني، كنتمنى نتوما تعجبكم، وتنتمنى تطبقوا هذه الفكرة. يمكن لك تعمريها كاملة بحال هكا. بغيتي تصاوبيها في الدار راه ساهله، يمكن لك تخدمي وتشري الكرتون وتقاديها راسك. ما بغيتيش يمكن لك تدفعيها لمول المضم، ما تقامش عليك غالية. انتي نبتيها وعطية هو عيركبها لك. كنتمنى الفكرة ديال اليوم تكون عجبتكم، وتنتمنى تجربوها. هي فيها الصراحة فيها الخدمة، بما انها عريضة وطويلة فيها الخدمة، ولكن الا كانت الحاجة زوينة غتجي انيقه وتجي زوينة وتجي شي حاجة جديدة، شي حاجة classe يمكن لك تغامري وتخدميها. وكنتمنى الفكرة ديال اليوم تكون زوينة وتكون عجبتكم وتطبقوها ان شاء الله. يمكن لك تخدمي طرزيها من الوجه من هنا من الجناب، ماشي مشكل. تنتمنى تطبقوا الفكرة وتكون الفكرة عجبتكم. واللي مشي مشتركش معايا في القناة يشترك معايا في القناة، وديروا لي like و abonner. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.